Salam alaikum, marhaba bikoum في القناة ديالي عالم فادية. Bienvenue sur ma chaîne Le Monde de Fadia. Aujourd'hui, Inch'Allah, on se retrouve avec une nouvelle recette. Donc, ça sera une soupe asiatique ou الشوربة الآسيوية أو الصينية. Donc, Inch'Allah, غادي نحضرها معكم ونحضروها جميع وغادي تشوفوا les ingrédients اشنو كنحتاجو باش نوجدوها. C'est une très bonne soupe، راه كتجي لذيذة. غير تبعوا المراحل والطريقة ديال التحضير ديالها. بقاو معايا باش تشوفوا المكونات les ingrédients اللي غادي نحتاجو باش نحضروها إن شاء الله. الوغ بالنسبه لي زانغريديون غادي نحتاجو اول حاجه غادي نحتاجوها باش نحضروا هاد الشوربه الصينيه لي زونيون. دونك البصله مشلضه واللاي حتى هي محكوكه، الثوم محكوك والزبده اللي هي لو بور. وبالنسبه للتوابل دونك لي زيبيس اون بيزوان لو سيل الملحه والابزار لو بوافغ وشويه ديال السكينجبير ان بو دو جونجومبر. فوالا اي ابري غادي نحتاجو بالنسبه للخضر لي ليغوم غادي نحتاجو لي كاروت غابي اي الكورجيت غابي. دونك القرعه محكوكه وخيزو تا هو محكوك. وغادي نحتاجو لي سكالوب اللي هو فوالا البلون دو بولي او صدر ديال الدجاج مقطع لطريفات صغار كوبي اون بتي مورسو. و شامبينيون معلب دونك اللي كيكون في الكونسيرف غادي نقطعوه طريفات صغار. والشامبينيون نوار اللي كنكونوا سخنا الماء مزيان وحطيناه فيه خليناه شويه. وغادي نحتاجو عاوتاني لي كروفيت كما كتشوفوا القمرون حتى هو مقطعاتو والفيرميسيل دونك الشعريه الصينيه والصوجا لاصوص دو الصوجا غنيه على التعريف والقشور ديال لي كروفيت سي تري امبورطون. دونك يكونوا عندنا هاد القشور ديال لي كروفيت حيت غنحتاجوهم في واحد ليطاب. بقاو معايا باش تشوفوا المراحل. هنا في لابوال في المقله درت اول حاجه لويل دوليف، ديروا واحد شويه تاع الزيت وزيدوا عليه الزبده لو بور اي اون راجوت لاي محكوكه. فوالا كما كتشوفوا الثومه محكوكه. غادي نخلطوا هاد الشيء هذا مزيان حتى كيبان لينا داب. ومن بعد غادي نزيدوا عليهم لي كروفيت اون فا راجوتي لي كروفيت. غادي نقليو هاد لي كروفيت ديالنا في هاد الزبده والزيت وشويه ديال الثوم. وغادي نزيدوا عليهم شويه تاع الملحه اون راجوت ان بو دو سيل با بوكو لان ديجا من بعد غادي راه كتشوفوا لي كروفيت ديجا كتكون مالحه والصوجا من بعد وكلشي. دونك ميتي با بوكو دو سيل. هانتوما كتشوفوا راه كنقلي في هذوك لي كروفيت و او ميم طون راني دايره لا كوكوت دايره فيها طنجره ولا دايره فيها القشور ديال لي كروفيت كيطبخوا حيت هذاك الماء هو باش غادي نقدروا هذيك لا سوب ديالنا. غادي نحتاجوا لهذاك الماء اللي كيطبخ فيه. كما كتشوفوا هذا الزيت اللي مع الزبده والثوم غادي نحتاجوها جي بوزوان باش نوريكم واحد ليطاب ان شاء الله. سي تري امبورطون. دونك قليوه واحد كلكو مينوت لدقائق وفي نفس الوقت ديروا هذوك القشور كيطبخوا. وهانتوما كتشوفوا غادي نصفيه في واحد الباسوار هذوك لي كروفيت غادي نحيدوا منهم هذيك الزيت وهذيك الزبده والثوم. مهم غادي نصفيوه كما كتشوفوا مزيان. ومن بعد هذاك الزيت اللي غادي يهبط هاد لي كروفيت بعدا راه صافي من بعد ما صفيناهم غادي نخليوهم دو كوتي حتى لافين. ودابا هاد الزيت هادي غادي نطبخوا فيها غادي هي اللي فاش غنشحروا هي فاش غادي اون فا سوتي لي ليغوم افيك لي شامبينيون اي تو. دونك اون فا راجوتي لي زونيون كما كتشوفوا. غادي نزيد البصله اللي شويه مع داك الثوم والعطريه راه قلت لكم سيل بوافغ جونجومبر. وغادي نضيف دو سويت ابري غادي نزيد لي كاروت غابي مع الكورجيت غابي. غادي نزيد كما شفتوا القرعه وهذاك خيزو محكوك. ومن بعد غادي نزيدوا عليهم حتى لي سكالوب. غادي نضيف لي بتي مورسو فوالا تاع البلون دو بولي كوبي اي صايي اون فا ميلونجي تو افيك شامبينيون نوار اي شامبينيون فوالا داك العادي. راك شفتوا زدت عليهم الشامبينيون. انا راه هنا درت ان غروس كونتيتي باسكو اوني سي بيرسون تبارك الله في الدار حنا 6 الافراد ديال العائله. هذاك الشيء علاش درت انا بزاف هنا لي زانغريديون. نتوما تقدروا ديروا غير لا مواتي ما ديروش بزاف فحالي. انا نخلي لكم ان شاء الله لي زانغريديون في صندوق الوصف ان شاء الله. غادي تشحروا مزيان هذا الشيء هذا حتى كيبان لكم دخلوا الطياب حتى كيبان لكم بريسك لي كوي زعما داك سافا فيت كلكو مينوت دقائق وها هو طاب هذاك الشيء. ودابا راني طفيت على القشور ديال لي كروفيت صايي جي ايتان لو فو. وكما كتشوفوا دابا هذا الشيء راه طاب. غادي نشد هذاك كما كتشوفوا شتي ها هو تشحر مزيان.
وتقريبا بحال تقدر تقولوا كاع طاب. غادي نشد هذاك الماء اللي فاش سلقنا القشور تاع لي كروفيت، وهنا زدتو هنايا كما كتشوفوا. انا درت واحد الباسواغ وصفيته كامل، وفيه باش قدرت هذاك الشيء اللي عندي لاصوب ديالي. دابا غادي نزيد الصوجا، لاصوص دو الصوجا. دونك اون فا راجوتي لاصوص دو الصوجا. ما نقدرش نقول لكم تقريبا الكونتيتي اللي درت، لان انا درت كونتيتي كثيره، وغادي نزيد اونكور يا اونكور الصوجا لان كتجي لذيذه. تقدروا تقولوا كاع جهد كاس ان فيغ تاع الصوجا. غادي تخليوها فوالا كلكو مينوت كطيب، ابوبري واحد 10 مينوت كوم سا با بلوس كطيب. وتقدروا كاع تزيدوا شويه الماء. دابا من بعد ما بان لينا داكشي تقريبا طاب، لي طاب اللي كنزيدو دابا اللي كنديروها هي كنضيفوا هذاك لي كروفيت. اون فا راجوتي لي كروفيت اون افي ديجا مي دو كوتي، اي اون فا راجوتي او ميم طون le vermicelle. Donc le vermicelle ou les crevettes rah même pas 5 minutes. On va laisser نخليوهم يطبخوا صافي. كنحركو on va tout mélanger. On va laisser cuire à peu près 5 minutes كما قلت لكم ماشي بزاف. Vous pouvez rajouter un peu d'eau. وهنا j'ai mélangé l'eau avec la farine. خلطت الماء والفرينه الدقيق الابيض بحال اللي غادي ديروا الحريره. ومن بعد عاد ابري عاد باش غادي نزيدها حتى نخليهم هنا كيطيبوا شويه. فوالا غادي نبقى نواصل هكا كنحرك جو ميلونج بيان اي فوالا ابوبري 5 مينوت كوم سا، واحد 5 دقائق. من بعد ما بانت ليا طبخات مزيان صافي. الا بانت لكم ثقيله تقدروا تزيدوا الماء. راكم كتشوفوا انا راني حيت مكثره لي زانغريديون. بوفي راجوتي لو سي فو فويي كالي ثقيله. وهنا غتشوفوا راني غادي نزيد عاود لاصوص دو الصوجا، باسكو انا هاد لاصوص دو الصوجا اللي ليجير خفيفه، ماشي ديك الثقيله كما كتشوفوا، ماشي ديك الثقيله. الا كانت ثقيله ديروا غير شويه. انا راه درت هنا ابوبري ان فيغ جو. وهنا صافي من بعد ما طبخات كتبان لينا طبخات مزيان. سي لو مومون دو راجوتي لو افيك لا فارين. غادي تزيدوا داك الماء مع الفرينه وانتم كتحركوا. راه تقريبا درت انا هنا شي كاس ان فيغ على حسب، فوالا ان غران فيغ كوميم. وتحركوا سواء على حسب الا بغيتوها تكون خفيفه ولا ثقيله صافي. ولي طاب الاخرى هي كنزيدو داك شويه القزبر على فان. راه كان عندي ديجا كونجلي صافي. غادي نديروه من في الاخر، وغادي نخليوها فريمون واحد 5 مينوت كوم سا، واحد 5 دقائق صافي كتوجد. فوالا كما كتشوفوا ها هي لاسوب راه بدات كتطبخ كطيب. وحدايا راه بنتي سايره كتقلي محادقه معاوناني حيت راه رمضان وخاص بنادم يوجد. فوالا دونك شوفوا كيفاش جات. ها هي لا سوب وجدات وهانتوما غادي تشوفوا النتيجه. دونك فوالا الريزولطا سي اون تري تري بون سوب تري تري ديليسيوز. دونك لذيذه كتجي بزاف وكنتمنى ان شاء الله تجربوها. وإلا حضرتوها ما تنساوش تردوا عليا في التعليقات في لي كومونتير ديالكم. وكما كتشوفوا راها كتجي بنينه والمكونات كاع اللي فيها راه صحيه. تقدروا تزيدوا كالكو غوت دو سيترون ou un peu de soja. Moi j'avais mis beaucoup de soja après. Et surtout je veux remercier mes cousines. Donc هاد la recette ديالهم وعندهم اللي شربتها اول مره et ça fait vraiment très très longtemps, il y a des années et j'ai jamais oublié cette soupe. نبغي نقول لهم merci beaucoup. وكما العاده ما تنساوش ديروا لايك partager et de vous abonner et surtout activer la cloche الجرس باش توصلوا دائما بالجديد.